يقولون ما هي إلا مرحلة وسنعود لحياتنا الطبيعية، لكن نحن لا نريد العودة إلى الحياة القديمة، فهي ليست طبيعية. نريد العودة إلى مغرب جديد تتكافأ فيه الفرص ويتساوى فيه الجميع، إلى اقتصاد جديد، إلى تعليم جديد، إلى صحة جديدة، إلى برامج إعلامية جديدة. نريد العودة إلى مغرب بدون برامج ومهرجانات تافهة، إلى مغرب بدون تبديل للثروات وإمكانياته المالية والبشرية. نريد العودة لمغرب يهتم بالطبيب والمعلم والشرطي ورجل النظافة ورجل الوقاية المدنية والباحث والمفكر والصانع والطالب والتلميذ. نريد الاستفادة من الدرس وأخذ العبرة من هذا الوباء شعبا وشعبا. أما الحكومة فهي محكوم عليها بالزوال. محمد حمود منقول.